احلى دونر كباب هتعمليه بطريقة سهلة وبسيطة وتقدري تفرزيه وتطلعيه لأي وقت تعملي احلى غدا. مكوناتنا سهلة. عندي نص كيلو من اللحمة المفرومة، بصلاية متوسطة مبشورة، ومعلقة كبيرة من الثوم، معلقة كبيرة من الزبادي، معلقتين صغيرين بابريكا، ومعلقة صغيرة ملح، ونص معلقة من الفلفل الأسود، واتنين معلقة كبيرة من البقسماط الناعم. نخلط كل المكونات مع اللحمة بالشكل ده ونقلبهم كويس، وبعد كده بالكبة بقى وهنفرمهم فرمة كويسة جدا عشان خاطر كل المكونات تتداخل مع بعضها. ولو ما فيش كبة بايديكي بقى وتعجني فيها كويس جدا لغاية ما توصل معاكي للشكل ده كده. كده حلوة جدا ما شاء الله. هنفرد الاسترتش بقى على الرخامة ونحط اللحمة بتاعتنا ونفردها كده، نعملها رول بالشكل ده، وبعد كده نقفلها كويس جدا. واحنا بنقفل الاسترتش برضو بنظبطها كده ونسويها وندوس عليها كده كده ضغطة كده بسيطة عشان تتفرد معانا وتبقى كلها سمك واحد وشكل واحد. ونحطها في الفريزر بتقعد ليلة كاملة او اقل حاجة 6 ساعات عشان تجمد معانا كويس جدا، وبعد كده نقدر نشتغل فيها بكل سهولة. نحضر التومية، معلقتين كبار نشا، كوباية من المية، وقطعة من الثوم، ونقلبهم كويس جدا على البارد وبعد كده على نار هادية، ونقلبهم لغاية ما يوصلوا للقوام ده. تمام. تبرد وبعد كده احطها في الخلاط معاها بقى معلقة من الخل و3 معالق من اللبن والملح على حسب الرغبة، وعصير ليمونة كبيرة، و3 معالق كبار من المايونيز، وربع كوباية من الزيت. نخلطهم كويس جدا مع بعض في الخلاط، ولو حبينا القوام اخف من كده بنزود لبن، وبقت معانا بالشكل ده. نحضر بقى الرز بتاعنا. معايا رز مصري وجزراية كبيرة مبشورة، وعندي ورق لورا ولومي وقرفة عيدان وحبهان وقرنفل ومرقة ماجي، وعندي كمان بابريكا وقرفة وجنزبيل وكاري وكركم وفلفل اسود، وطبعا الملح على حسب الرغبة. هنحط الحلة ومعاها معلقة كبيرة من السمنة وزيها زيت، ونسيبها تسخن، ونحط التوابل بتاعتنا عليها على طول عشان تطلع ريحتها بالشكل ده كده. اول ما تتحمص كده وتطلع الريحة بتاعتها على طول بحط باقي المكونات بتاعتنا، باقي التوابل والجزر، واقلبهم تقليبة مع بعضهم كده، وبعد كده انزل بالرز واشوحهم مع بعض كويس جدا. اهم حاجة التشويحة دي عشان الطعم يبقى حلو جدا للرز. وننزل بالمية المغلية، لازم نسقي الرز بمية مغلية، ما ينفعش مية من الحنفية. بالشكل ده بيبقى عقلة صباع فوق الرز. وبظبط الملح بتاعه وبغطي عليه وبسيبه بقى بعد الغليان، بوطي عليه وبسيبه لغاية ما يستوي. ده الدونر بعد ما سيبته ليلة كاملة بالشكل ده. هنبدأ بقى ان احنا نقطعه، لازم تكون السكينة سننها كويس جدا، وتقدري ان انتي طبعا عشان هو متلج قوي وكده وهيتعب الايد اكيد لما تمسكيه. ممكن تمسكي الدونر بفوطة وتبدأي تقطعي بشرايح رفيعة على قد ما تقدري، كأنك بتقطعي لانشون كده مثلا. طاسة على النار وتحطي حاجة بسيطة جدا من الزيت، ان احنا هنمسح بس الطاسة بتاعتنا بالشكل ده كده، ونبدأ ان احنا نحط الدونر عليها كأننا بنشويه مثلا، وعلى الجهتين ولغاية ما يستوي وكده يبقى خلاص جاهز معانا. دي الكمية بقى كلها ما شاء الله، عمل كمية حلوة جدا. والطريقة سهلة، تقدري ان انتي تعمليه وتفرزيه ولأي وقت تطلعيه تعملي احلى غدا جميل جدا. عايزاكي بقى تجربيه وتقولي رأيك فيه. تقدري بقى ان انتي تعمليه بقى الرز جنبه، تقدري ان انتي تعمليه في سندوتشات كده في عيش سوري مع بطاطس وتومية، بتبقى حلوة جدا بكل الطرق. جميل ما شاء الله وهيعجبك جدا. بعد ما بتلفي الساندوتش بالشكل ده بتحطيه بقى على الجريل او في الطاسة، يتشمع كده من الاتجاهين ويقرمش ويبقى جميل جدا. كده بقى خلصنا الغدا بتاعنا جميل جدا، والدونر بجد طعمه تحفة وهيعجبك قوي، والخلطة بتاعته مظبوطة بالملح مظبوط. امشي على المقادير وان شاء الله الوصفة هتنجح معاكي وتبقى جميلة جدا. وياريت تجربيه بقى وتقولي رأيك فيه. وياريت بقى لو عجبك الفيديو ياريت تدعميني بالاشتراك في قناتي على اليوتيوب وصفة هدير سعد، وعلى الفيسبوك ياريت تعملي شير للفيديو او تعلقي حتى لو بحرف عشان توصل لأكبر عدد ممكن من المتابعين.
يا ريت بقى تقولي لي رأيك في الدونر بعد ما تجربيه. شكرا جدا ليكم ولمتابعتكم ليا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.